السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو فلومبومون باش نديرو ان رابيل داكشي اللي شفنا هاد الفورمولير كامل اللي غتلقاو لي ليان ديالهم في لا ديسكريبسيون. والكور ديالنا ديال اليوم هو الفلومبومون، هو الاخر في هاد الفورمولير او بيان فلومباج. دونك هنا عندنا واحد لا بيس عليها واحد لا شارج ان. هاد لا بيس لا لونغور ديالها هي ال ان. فاش كديباسي واحد لا فالور كريتيك كنسميوها لا فالور كريتيك كيوقع عندنا فلومبومون. دونك هنا لا بودر فاش كديباسي لا فالور كريتيك كيوقع عندنا فلومبومون. هاد لا فالور كنسميوها لا شارج كريتيك. كيفاش كنحسبوا هاد لا شارج كريتيك؟ هنا لو كا ديال هاد لا بودر لي لا لونغور ديالها ال زيرو. عندنا هنا ام زد دو اكس ايكالا موان ان ايكغيك. ودابخي لا فورمول اللي شفنا في لا فليكسيون اللي هي او اي y seconde, la dérivée seconde ديال y égale à mz de x. هاد l'équation هي هادي فليكسيون سامبل. هادي هي l'équation ديالنا، وحنا كنا ديجا شفناها في لو كور، كتبقى عندنا في الفورمولير الا بغينا نرجعو لها. دونك هنا mz غادي نعوضوها موان ان y. دونك هادي واحد l'équation différentielle du deuxième ordre. غادي يكون واحد لو كور ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال غتلقاوه حتى هو في الديسكريبسيون. هاد لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هي y égale à a cos oméga x plus b sinus oméga x avec oméga carré égale à n e igz. igz هي المومون كوادراتيك. دونك هنا غادي نشوفوها في x égale à 0 وفي x égale à l0. في x égale à 0 غادي نعوضو هنا لو x بزيرو، غادي تكون عندنا y0 égale à 0. دونك هنا a égale à 0 و pour x égale à l0 نعوضوها حتى هي في ليكواسيون. هنا باش يكون عندنا واحد لو فلومبومون و ديجا عندنا a égale à 0، دونك هاد b هذا خاصو يكون يخالف 0. دونك سينيس اوميغا x ou bien sinus oméga L0 égale à 0. Donc هنا oméga L0 égale à np. فاش n égale à 1 نعوضوها هنا oméga égale à p على L0. donc نعوضوها في l'équation. حنا عندنا déjà a égale à 0 donc y égale à b sinus p على L0 fois x. حنا le résultat ديال l'équation différentielle عطانا oméga carré égale à n على e igz، وهنا خرج لينا بلي اوميغا égale à p على l0. غادي نديرو هادي او كاري égale à هادي او كاري. دونك p او كاري على l0 او كاري égale à n على e igz. وبهادي نقدرو نحسبو لا شارج كريتيك اللي هي ان سي égale à هاد ليكسبرسيون. عندنا la contrainte critique de l'air. حنا عندنا la contrainte sigma égale à n على la surface. donc هنا sigma c égale à 1 c على la surface égale à 1 c اللي خرجت لينا la charge critique على la surface. عندنا هنا le rayon de gyration هو I égale à racine carrée ديال I هي المومون كوادراتيك على la surface. نعاودو هنا. وعندنا لي لونسومون ديال لابار هو ال اف زد على اي زد سوا في سويفون لاكس زد سوا سويفون لاكس اي. دونك هنا هادو نعوضوهم في هاد ليكواسيون. دونك لا كونترانت كريتيك هي سيغما سي ايغالا بي كاري او على لامدا كاري. هنا هاد لا كونترانت كريتيك ما خصهاش ديباسي واحد لا ليميت اللي هي سيغما بي ار. بي ار لا ليميت بروبورسيونيل. دونك هنا كنديتيرمينيو واحد لي لونسومون ليميت
اللي فوق منه ما نقدروش نستعملو هاد لا فورمول هاديك. دونك هنا سيغما سي خصها تكون صغر من سيغما بي ار، و لامدا ليميت كتكون معروفة. دونك لامدا ليميت بوغ لاسيي ايكال هنا 100.